كما كتشوفوا دابا في هاد الايقونه، هاد النافذه هي النافذه ديال بعد بعد ما تدخلوا السيت ديال الانستالاسيون غادي تخرج لكم هاد النافذه، تضغطوا على اكستري تورن باش تانستالا درايفر او برنامج ديالنا. بعد ما تخرج لكم هاد النافذه ايضا تكليكيو على الايقونه الاولى وتكليكو على الويندوز اللي عندكم، الويندوز درايفر، هادي اكس بي، هذا الويندوز 7، لينكس، ماك اوس، انواع في الماك. انا عندي الويندوز 7، نكليك على الويندوز 7 وننتظر من اجل انستالاسيون. ها بعد ما سميتو تخرج لكم هاد النافذة ايضا من اجل اختيار اللغة. انا اختار اللغة الفرنسية، العربية لا توجد، اختار الفرنسية. سويفون. سويفون. سويفون انستالي. بعد ما ندخلو الان مع اما كيت انستالا، ندخلو فيش ديال الالفا، اليو اس بي ديال لاباراي الفا، جهاز الفا. كي باش مع الانستالاسيون، كمل الانستالاسيون نقدروا نجبدو كيت انستالا دابا. سمعتوها درنا هي انستالاسيون ديال بيلوت فيك ديال اليو اس بي، فيش كابل، فيش يو اس بي ديال الفا. بعد ما انستالا باقي ماتنو دانستالاسيون ريالت. الا خرجت لكم هاد الايقونه كتبوا ديروا على الثانيه انستالي سي بيلوت كوم ميم، تكليكيو عليها حتى هي وننتظر. كما شرت قبيله ان كاينين هاد الجهاز ديال الفا، كاينين هادوك الرخاص اللي كيديروا 15 فرانك، كاين الدريفر ديالهم ان السي دي ديال الانستالاسيون ما كيخدمش في الجهاز ديال الحاسوب. علاش؟ حيت هو اصلا ماشي اوريجينال بحال هذا اللي دابا خدت، هذا اللي خدت انني السي دي دخلته كما شفتو انستالا ديريكت، ماشي بحال الاخر كاين ما كيخدمش. الناس ما كيخدم لهمش السي دي ديال الدريفر، كيصدقوا مرجعينهم مواليه. وقبيله النيت دابا فين كنت خدتو انا كان قال لي على حساب الاخر، قال لي ما غاديش يخدم لك الدريفر ديالو. ودابا فين كنت شفت في اليوتيوب تلاقيت الناس النيت كيعانيو من هذا المشكل و كيخدموا اصلا كيقلبوا على البرنامج او برنامج مضغوط ديال هاد السي دي ديال الدريفر ديال الجهاز الفا الاوريجينال كما شفتوا. اما هاد سميتو الاوريجينال هو اللي كيخدم في هاد السي دي ديالو. وبما ننتظروا وسأعود بعد انتهاء الانستالاسيون ديال الدريفر.
بعد انتهاء انستالاسيون ديال الدرايفر غادي نكليكيو على تيرميني. و غادي نتلاقاو هنا في الاسفل في هذا بارير، غادي نتلاقاو ايقونة بهذا الشكل، هنا ايقونة برنامج، وكذلك هذه سنفتح. بعد ما فتحناه عطانا هاد طابلو كيقول لك نديرو شيرشي. هو تلقى واحد جوج ويفيات، تلاقى هذا محمد ويفي الاول، ويفي الثاني تيندا. كما شفتوا انا دابا بروغرام هو خدام، درايفر هو خدام، انستاليناه. وريكم دابا، وريناكم كيفاش انستاليوه، كيفاش تكونيكطاو. كما شفتوا دابا كيعطيكم هنا تاني الا كليكيتو بلاتي عاودوا نوريكم مزيان، كتكليكو على ريزو ديسپونيبل، كتسناو يقلب لكم على الويفي اللي تلاقيتو، كتكليكيو عليه جوج مرات، كتهبطوا لتحت وتكتبوا كلي دو ريزو. كلي دو ريزو هو الكود ديال الويفي، اللي بغيتو تخدموا به. كتكتبوا هنا بحال دابا هذا، انا عارف ديال ونديرو اوكي. هو دابا يطلق لينا، شتي طلق لينا الويفي بعد ما كتبنا الكلي ديالو. طلق لينا الويفي دابا بعيد عليا شويه. هو السينيال 58 مزيانه، هو 58%. هذا الدريفر اللي بعد ما سميتو كديرو فيرمي صافي. هو هو كونيكتي محمد، كونيكتي الا بغينا تاني بغينا الكونيكسيون كتار وويفيات كتار، لا بد هذا في حصة سميتو درس اخر غادي نوريكم كيفاش تاني تزيدوا الطول ديال هاد كلي ويفي ديال الالفا، انك غادي تقدر ديرو عندكم في اعلى المنزل في السطح، وتهبط الكابل ديال تشريو الكابل على حساب المترو ديال اديزل، وتبرونشي فيه، تقطع هذا الكابل ديال اليو اس بي، تقطعوه على جوج، تلقم وتهبط عندك الكابل تحت ديال اليو اس بي، وتخلي هاد العلبة، هاد الجهاز في اعلى المنزل كي يستقطب اكثر من ويفي واحد، الاف الويفيات. وهكذا انتهى درسنا اليوم على قناة أو مدونة المبدع. وأريدكم الاشتراك، أو إذا أردتم الاشتراك في
على اليوتيوب. على اليوتيوب فدائما الجديد على اليوتيوب، قناتي اليوتيوب www.youtube.com/بحاري محمد. والتواصل معي على الفيسبوك